ذوال أمزيانة ديوال لي زيليمون دو جروب تاع قرفوس توال أمزوارو دغا ذا المولود إيلول présente-toi et quelle est votre motivation ذا شو يتسعد ذا شو كيجان الدنيا إيه هو تونجاجي ديالنا ان شاء الله زعما هادشي اللي نرى غير اللي فينا الزات اي بي اين مزمر دا سيد فكر شوك هذا حمليت حمل تا دارتيك دا حمليت حمل دا مزروي دا حمليت حمل دا اركاز نتلاويني فكات قربوس هي كيجان تنيض ايه ميدا تساوي سيدنا حتى المثل عماس نصالح عراقي ما تجمع ذاك ورقي سيدي كان كاثي عراقي المساعد اسمي عرفت درتيو بغيت درتها كاينه ساعه مزرويه مقران ماشي تدات مقات صلغاشي سلسلات من ساعه ليستوار ونساعه مزرويه مقران دونك كيجان قاعدين بغيت نسطكي نخلي زاروق لان كدا كنقرا كنخلي اسم بابات خاليه ذهب لي ديون ورقاز يتوتشون داير نقصا ديجا كدير صافي الناس ناس ميموار بليا غير شنو تدار دونك سي بور سا كي تارون دا سينما سور الفيسبوك خدمه سلوماج داب سايت كوريجي شويت ابري مي تقول تغرا نروح دونك سكلاطا كنقرا كني كراس مليحه زاد نشي الصعدات كنقرا كنا وهر بيداغن وقاد يزما وقاد يسنن امزروك تدرت قاد يعني ما نسمعش كغاسل كوني كان سكاس نكوماسا 50 هاك سيدنا شاو ربي شاك ثفامي تتكا مزروي وقاد نسد دونك ماشي كوني كان يزلين وهر بتدر شاك ثفامي تسعيون ساعه مزروي فهمت واش ولت نسد دونك تدرتنا دونك تدرت مقران تدرت مغنسني مقرانين كل يوم يسام جاك تداني دونك تما دونك كل يوم ديري ما نستغرب زرا بلي لاباجاكي ومزروي تاع قرفوس ماشيهم ماشي كان قدرا تقراولا مي قبل تقراولا ابري تقراولا الوكا داك لي ليجوند اللي تسعه تدرتاكي اما دركا ما تنطوف زرا بلي وتنستوالا وحمقنا لا الشغل العالي يسعى الوقت يل يونس نفكا زاليس يمكن هادي تواخد خديم اكني لاق الحال مس في العيد تمساوت ايتيكلت النظن الزول ايتيكلت النظن تنميرت ايمي ادنيض يتقربوس اما شاهو فوالا دونك كازو في الاول شدينا كيني قربوس اما شاهو اشي من درنا غروان خاطر ديجا كستيما دي وتصل الحوايج السينارا في تدارتيو نافرا تدارتيو لان يركزن لان ثلاوين يخلى لنا توسنن يخلى لنا توكسن كثاثوث يخلى لنا تنسين نويا صافي انا شتاقين يجان درنا غروان نسالمنا ادنا نو ولا نكوني شوط من الوقت نار نا شوط اني منزمرتي دنفك بلا مزيان هذا بلا مزيان فوالا ميرسي فلاي حسين إيقاش الزول الأول الزول اسمي لقب تنسوت صحتي نتقبل نخرج الانترفيو كينا ناوي يدوني ليزانفورماسيون اللي ساعة مكان نساهم بروجي كي مازال غادي يكمل يوانا لين مقر طربيا دونك يا الوكاز كيا كنت هضرنا كان أسنين الحفيظ غاس موت لي ضرا كتر بحثا كينا مين قالك tu fais partie de ceux qui فكر ويساول تاول لاسوسياسيون هادي ان شاء الله تسوق مليح ان شاء الله pour l'instant c'est pas une association mais on sait pas معليش إلها مليح وراش لي جينيراسيون اللي يهدون هادي سي خاطر مستمر ليستوار ولا شي très bien علاش شنو يلقى لي سي ليستوار باش يهدي لي ناس مزوال علي هي قدينا ومرحبا يسوع très bien donc ادينا باللي زرعها تيكلت النظام on cherche pas une vitrine on cherche rien du tout on cherche à faire sortir nos personnalités de l'ombre et dans l'oubli rien ne manque mais c'est cette jalousie qu'on a vis-à-vis de notre village c'est ce qui nous a poussé à faire à parler sur l'histoire et faire rafraîchir notre mémoire. أولا أنا حرية مش مدينة
غضيني لم بوليم 1970 واسمي قموت دا في القسمة يرحم ربي ذو لي ميتشور أهات يزرين ويحبس لهم فوالا الساقي تبنيت اساقي عدا الحال الساقي عدا الحال اساقي توريك وقي جاتي دعما نقلع مريس اثا تورس لهنا تسوى الراويس الله يبارك نرقز اختصر مهويس ربي الطيق عدا طريبية يعاشق ومغارد والوس بابا سواقي الاثنين دوري سكيدي بغارة ميد كرد ورا وصار ورسنا موثن وكي ناس له ناس اثنا كذا كرد قالوا الخميس دار القسم يوم شش كان يسعى وقي ساعة الله يبارك إذا كان أنت يسعى سين سلهنا نسن نتا يسعى سين سين طريبية دونك هضر هذاك كي اسكو تصنت ميم الزين نوض سين دراك ناض المي ديال الفروخه من وين يدير تسليت هذا دير مشطوحة 13 سنة قلع مرايا هذا ساعات ايوا دير مزية نعاشر كنا نقيم قيل 7 سنين يجي دير شي شي نقول لك مش تطوحي صعب دونك تكتشين هو كذا قالوا هذا دونك صعب تكتشين ماشي تكتشين هذا الساعه ثلاثة تكشيشين دونك دار القاسم يسعى 3 تكشيشين ذو قشيش الله يبارك واه هذا اللي شو ساعة دونك مثل كالكيران كيتوجد أصلا زاهية السنوط ولا ما سمعتش زاهية مورا لا ما سمعت لا ممكن تقولها معليش وثنا راه كنقول هاك دونك كي تدو فيك ملي تغط كمي يثرى الكيرا كان نوقف عامين ديال الكيرة دونك 1960 عامين قبل اتفلو ديال الكيرة ايوه مثل الكيرة سوس بواس يتلو اللي هي مقرات 60 طريبية مي اسبريسو سباس يمر دقيق لا نغيروح على الجزائر انا هذا اللي قيم شحال يقيم 3 سنين يقيم يروح على الجزائر يقيم عامين ناخذ سنين يموت قبيت التونسية يروح على الجزائر انا يجي قالوا تلقى عامين يقلع مريض تنقالوا تلقى من المثل ولا كريم ولا شو يجي عامين الناس 66 يروح على الجزائر دونك 68 يروح على الجزائر هذا صافي عامين وقبل الكندي مثل يروح على الجزائر ماشي 68 3 سنين فوالا 3 سنين وين كيدوموت باقي جاتي عامين في الناس 66 لا الجزائر 66 66 هذا التوصيل هي إلا بالجزائر 66 ولا الجورنال المجاهد ديالنا تنزود بالقاسم مع ميرات سليمان بيا قال كوندانا بار كونتيناس en 66 ها 69 voilà نتفضل في 69 البارتي كريا en 68 اكتوبر 67 le MDR 69 68 نو خاطر ابرا زرات يروح ديك الجورنال اللي قال مجال زرا 66 شفات بلاح شفات 68 سيغينا 68 قالوا ها 68 قالوا يقالوا لي تي 68 شويه 66 الى الجزائر كان لبس سليمان بين لواحد كان اسمه 66 67 68 في لاجونس داسيونس الجزائر 66 حتى هو البلاد ديالو فوالا قاعد يخدم 66 على لاجونس داسيونس فما لاجونس داسيونس 67 68 نقول قاعدين كي غاسل تاكيد إلا انا مش كان تربيته قالنا خويا بالقصر أيوة. أنت رحمة ربي إلا كودي وشنا كيتيوكا إنك حكي إذا بحثيس يحكى ياسن إنك تمدي تمرني المدينة يونا الولستو زلزل الفغلي ميرن روح انا انت مش كان تربي بالقسم يا خيي وسعدي داكور يسال داكور حكاتي إنك ميرني روح لبوينت انت من ميقلوا لي 1940 40 بريزيون بريزومي 1940 يخدم على لاكير ويخدم الا ذاكي هذا كاع جديد ايوا يغرى شغل بالطويل الناس جديدة ميك ساعات من سيرتيفيكات ديتود هادي تخرج راه كان ايوا يروح شغل بالطويل غرس نسميه كيقول سيرتيفيكات ديتود في النوار
يروحوا يعني حرج بالقرايه يحرج بالقرايه راه مليح مليح ماشي القرايه نديرو دوتو يستفيد بيان جير مع الزهر اسمي دير انا عمي دير ولكن يا خي تمشكع انا كدر يا سكر ايش كاع سكون ديالي ناس نجمع داك سكر مدينه يشهر ناس مدينه التكليف 5 ديالو يا حرج تعرض يحرج راه لا فوالا تزكورين سديك جيرت هو تزكورين من عدز تاع كرون كدينا ذاكينا هكا دوكنا تنعاوننا راه خاطر جيت طريق دير نقطه كارسك فريمون طريق دير خلي زهر سبيك جيرت تقدر نتا تقدر تاع حضرتك بلال نتساغي دا القران نقولوا داعش يا حياك مقرن كتسنين كراسن ايوا بعد يا ند في القصر يا نات بالقاسم فوالا لا ماني حافظ بزاف دونك عمي عاشور شحال من داريك ساعه سنين كان لك ساعه 3 سنين القصر ديال حيا هذايا داكور كلش شيشين دا لا موسى تعرف مع بالنسبه باسكيا للجامع اللي داز لا فاطمه تيجوز سليمان ثلاثه معمر علي نسمع معمر علي 3 شيء Donc il est issu d'une famille avec un frère, Younik Mes, ترواس trois sœurs. Voilà les informations que nous avons. لا خلينا ندقق خلينا زبارين خلي زهر لو كنا نشوفوا عمرنا فيك اسمه سكن خمنا عليك اللي توسع يا عمارا تو تجير هضر بوغارسن سبيك جير تمقدرنا او تمقادر اخي دار باش ديال الجيران وين يوثو تعبر ديال تقال ما البطل الكثره كذا زعفت هكا انا ما نسقسم فريمون بوكو يزعف كذا تقدر تحملت تتوالد Les marges, Karim, tu vois, Karim. وجو كي خاطو كي سهل Mais les gentils, les gentils. جنطي ما Voilà. Et si les décisions de Karim Edrafti d'Adra, Vevek, en tant que père, حاجه يسلك Rachel Sindara, mais on a des informations sûres. أما قال هذا الشيء نخدم ذاكي، أما أبراي، أما لا سيرو كان يكمل دامر فدولار ما أي كيف يا ولد يوجد دامر ديك من قصة هذا شازر مالك خلي عمر شعوي شفا شفان يا هذا بابا كيشفع اهضر دا عمر أولا غرفتورة قلول قلول لما تسمي يتسلط يموت صح فوالا الورثة نكريس الأحداث اللي صورة نكزي هذا صح كذا في القرآن بيجيك الأحداث اللي صورة نكزي مش ندوني جدو جد نسبيت سيدي مثلا سلوت ما ورثني النهار ولا سيدي انت مخلط انت معاون سيدي القسم تاعهم بلا انت معاون كيفاش عمي عاشور كيف هذا غاب القسمه كاع حمليتها خلي عمر ما نروح سيدي سيدنا قلقيراني فهم كل يوم يقيم بخميس رصوار صوراني سيدي نعيش كيف اسميت فرانس 62 شي غد وصافي يجيو في غادي الجامعه يخدموا غادي الفوت بور لانديبوندونس يخدموا غادي الفوت بور لانديبوندونس وين لانديبوندونس فهمت لا فوتي راكنين يسقسيد ما لاباس نعرف الجزائر اللي خدمه الجزائر انت كنتني تمزورة الطوالات يتملالتي كنتنا قميدو غالو قميدو غالو عرفتي كنت مزورة في الجامعة 62 60 سيتي الفل اسيدي الفوت راكن ما لاباس غنقولوا على الجزائر على الجزائر كملنا خدنا يا وليس عمار عرفتي رحمه ربي انواع عمر قالوا باش تحسن اه سيدي إذا كان نروح على فرنسا خصنا نشوف الصور ديال الناس مفكاكة شي ناس لكن تقافيتني مفكاكة شي ولا شمنك كيني تسمى طاس كذا شي ناس على الدا على الدا يتشاي سواء اللي ما يخدم ماشي يكون ماشي يخدم هذه ولا تستخان سيدي نو غنروح قال حسن في رحمة ربي الزروقي غاكوين في القسمي غاكوين على الجزائر يقول لك الطوموبيل يخلصها لوطيل الماكلة سيدي يقول لي بيك الفافور نروح نفوت الدان فاهمة ولا سيدي دقيق ما الخير فاهمة سينا en 66
إيش قاعد ذاك نهار نعاوني كي شوي طاح ماشي لك شمال بوليتيك أسيدي انت تعاون من فرنسا نعاون شوي طاح هذاك كل الناس مستقصيين أسيدي يعني ولا تشوفنا نعاون هيد شوي طاح أسيدي ملي كتفهمي في لاجونس داسيورونس الجزائر أسيدي سينا على ميد 68 من فرنسا اللي نديرو اللي فا تحوس فلاس الحكومة أسيدي لا دا الميديوسا جوا 3 ديسمبر 68 يقول هادي فيا عندي نستراح دايس يسنى فرنسا فرنسا ايوا نستراح داسيس أسيدي نتا المروك ديكا المروك رونات ما يرو لذاك من المروك فرنسا ناصر غادي نعسو تاكوذا سينا نخدم بارتي هنا وشو بارتي؟ بارتي اللي نديرها طريبي بارتي اللي نديرها إلا نسا إلا وقرا زهروي محمد إلا يون ذات المسانير مكينير هذا قسي بالله إلا مسمع الكرداش رحمه ربي أنا الكرداش نخدم أكل نعاون بها نعاون ولا ننسى الناس وتاكل نتخص أسيدي نخدم الناس لي ميليتون ديالنا نتنجمع تكتب واحد قليل أنا نجمع كتريزي مغنيزم نجمع أسيدي وني نجمع نقالو نتخلص نجمع نقالو ياكين انت لا دات اكزاكت ماش فاهم شتي 69 تجوال المدة 69 يتشيلي كريم بالقاسم يجوان خاطر كريم بالقاسم تشيلي مقرن كي غادي نمشي تحت كلمه لا راني لو قرا زهروي محمد انا ابن محمد اللي قرا سهولي ذات المساني سيدي ديك سيدي بوليتيسيان زهروي محمد هذا غادي يسفتي فهمت اللي طرب يعني لي بوليتيسيان 100% اسيدي هذا غيتمشي لي هذاك نيكواس كواش ما نجمع سينا اون 70 سوسيا داكي اون فاكونس اسمي دوسي قيم هذاكي جا تيموت الدم رايا ما كاين واش اللي غادا اسني راح دوري حسن حاج طارد القسم المال نهار فايد خدمه فينا ملي خايتعاون راسك كريز طوط ماشي هيك يبغي يموت هذا القسم المقرر ما يتعاود لا ديك تخيل سمع مشطح ناسي يتعاود غير جديد وناس الكوالي واش غير منسي يخيط لي منسي أكل مغات غير منسي يسد سليل ونسا قلنا إنا كيما ذا القسم المقرر أشو تينا ناسي ساكنة تشغلوا الملكنا تسمجوا فينا تدور تزال غدا ديك ملي تقول تاكل معايا صرا انت يجبد الميت يجبد الميت انت يونس زلال قال موسى المقرر سيدي انت سنتي دقيق زلال يونيك من هذا مورتيس قلت لهم بيلونس دونك ذاك المقبول ذاك اللي عمل يخليني عاقد دقيق وصغير راني ساعه نقرا بلي يموت سيدي قيم هذاك واحد يومين غلطي مكة واحد يومين قلت له تشغل شويه والله واحد يومين غلطي ما تشغل شويه لكن من سنين شكون قيت وين لولس أزكني نطق يراد ديال فين فرنسا صانون زعما ما ديروش صندوق لي سيكوريزي صندوق دابور زانك سودي جوست اون فيتر باش يولي الفيزاج بعد صندوق قصغار سودي داغن يسيلي باش هاد لي سيرفيس سانيتير خدمنا كميسانير طالمون avec une valve de sécurité en cas d'une perdition de cassin on ne peut pas l'ouvrir, c'est impossible, je m'ai dit. Là on voit juste le visage. D'accord. On voit juste le visage. لأن في الموديل كذا خلي عمل يسوي إذا فاري البارين environ 100 كيلومتر في البارين يسوي يقدر خليه القسم يموت أروح هذاك إبي كان هكا j'avais rien compris vraiment شفتي نهار كي يموت j'avais pas du tout compris que c'était زرار du tout شفتي نهار إن هذا قرع كي يموت في ناحية الزرار كي يموت par la suite سمد يفغ
ونقلني سن خطر كاع معايا سن الطوموبيل إلي ولدي السن فوسوس لا يتشو برا Mais ça, des blessures, quoi. ها لا يتشو برا قال لي الموثل طاي قلت الحسن جشتو ما لا تبغى يحضر الطوموبيل قال يحضر يحكي هذاك المقشوش انا دوني رفع لي ذاك البولفار لوبيتال قلت مثلا قلت لوبسيرفاتوار مقله قد ما بس لو فاتش داكني اللي كشمل قلت 404 تكشم لابورت لوبسيرفاتوار موديل 30 سن عقشوش غرافمون بلاسي وبا غرافمون بلاسي حكى كلش Par la suite, mais je ne comprends pas, pour les services de sécurité français, ils ont tout bouclé. Quand tu es en état d'ivresse, tu sais fait soin, tu as goûté le mot de goûter, puis au revoir et merci. Alors que de toute façon, tout seul. Ah, ben vraiment pas du tout. Pas une goutte. Là, je m'en rappelle, je me suis en 1900, en juin 1961, je m'en rappelle, et d'être veuve, et d'être, vous avez fait quelque chose de hand. Allez, pas une goutte, vraiment pas une goutte d'après. Et là, moi, il dit, non, je vais je peux s'en monter, j'ai pas mal. Il avait un café. Il fallait qu'il ait un statut social de notre Français pour pouvoir rester. Il y aura un petit café tout simple. Indigna. Il y a le Popanco. L'ancien arrondissement. Un passeport Popanco. Un passeport Popanco. Et là, il y aura un Carouané pour avoir le statut social. Canacity Popanco. Sur le bord de la D'accord. Donc là, en fait, الحسن الدموسة تتجار اللي خدم لنا. ميقموت. ميقموت تتجار. Et Gagné, ils ont conclu un mois pour conduire en état d'ivresse, c'est tout. Les services secrets algériens, français, ils ont conclu à ça. Là, c'est que des petits points à la vie. Par la suite, ils disent, depuis le début, on n'a pas cru du tout. On n'a pas cru. Voilà, parmi les seuls vivants, ils étaient à 4 dans. الجلالات وبركان الناس زلال. ولا ما سمعت شنو الناس زلال. وكي دليل السن يمنع طلب الجلالي مش ما يموت معايا. هاد نزكتي زوين كيس. دونك كولا طوموبيل خالي موسى اللي تقريب للبحر شرط الاساس. تورط. ايه ديجا قوي. طيب. C'est une voiture 400 طرات بلو خلي موسى تنهارتك خلي موسى تساوي تخلي ظروف تروحوا 19 ميزان داك تقرب وسيتو ساعات من دارك كاينه اي تقريبا البحر لانه لي زون بلان كونديتور دو تا ديفريس حكايه داك كيقول لك سي ميس خلي موسى وليس بريزونتي لك ادريس. Là, j'étais dans la voiture de ton père, elle est marchée de l'automobile Babet, l'automobile Babet, ça a la femme zéette. C'est pas arme. Elle a marché de l'automobile Babet. Ils ont conclu à ça, ils ont tout bouclé. Là, on veut Guina pendant 50 ans, 50 سنة Guina. ولا المدة دخل زاروخ هكذا oui, ça commence bien que je suis là. Jamais que personne ne le sait, tout le monde ne veut pas le savoir, n'a jamais compris du tout. Non, c'est depuis des années, les gens parlent à Darapar, l'Insa, c'était une tâche à Darapar tout le temps, mais que Facebook, pendant 11 ans, tous les ans, une publication à la même date. C'est-à-dire qu'elle a été apprise par plusieurs personnes, qu'elle a été apprise par plusieurs personnes, qui a tué tout le temps ça va Khalifa Khasmi, je garde avec, c'est mon souvenir de lui. J'ai eu une enfance de cauchemar, je ne vais pas m'attarder là-dessus. Non, il y a mais les gars, je me sentais bien. Alors, les gars, je me sentais bien, c'était la plaisanterie tout le temps, il était tout le temps là pour tout le monde, il était disponible. ماشي إمير خالي نغمي il était tout le temps demandez n'importe qui Qassim il était exceptionnel. Je dis bon le grand patron qui dit que ça de temps en temps il était dur. Khali était un peu plus renfermé, il était gentil mais renfermé. Et ce qu'on s'est roulé mais pas Khali c'est autre chose, c'était autre chose. C'était autre chose. Parce que je suis reçu depuis le début.
مي en 56 دونك كيكشمع لكل بطيوي يتاويا دوك لك زوا خالد موسى خالد بن القاسم دوك لك على l'école. C'est une grosse. Une question personnelle. Je crois aujourd'hui tu es satisfait par ce témoignage, tu es vraiment à l'aise aujourd'hui lorsqu'on parle de lui d'une façon officielle, d'une façon libre et en public. صنفوبينا ولا تاع على شو غرافه اساكي صبح هذا الهضور درت حتى في نورمال شو اي عندنا زمرا نفقا قال عشو زمرا نفقا لا ساكي شو هذا أخرج هذا بس لا ما فيك نضرب من الهدية خاطر تربيه كي نهضر لي سما هي اللي كندير شغل بوركو بتهضر على الفلوس بوركو هضرنا لان نجوا هذا وين فافضس مع مونتار مع النظام هضرنا اي بي خلي في القسم يا بيرسون كي اون بارل يموت يموت ربي باش يموت ربك ويموت ربك الناس يونس هضر مي سيدي تسنوا غالد الناد اللي في المونك دانفورماسيون. La première fois, en 1967, un parti politique. Très bien. Il a Karim Belqasem, colonel Amran, Hervé Mohamed, Tansout Belqasem, fondé Garaïs, vraiment. En 67. Amirat Slimane aussi, parmi les fondateurs. Amirat Slimane. Amirat Slimane, oui, en 67, le parti politique. وغادي نخدم لي ميليطون من ذاك الخواص يقدر الحسن يتوظف يقدر يوم قمالو اسماعيل تاع الشباب يتوظف الحس يتوظف يقدر يوم جاي كيما قلعة عباس يتوظف ذا نجي يزنزلوا لنا سابريسيون يزنزل الحسن وتبدا البوليس تاعنا اللي ماشي جاتا مزيان اسماعيل اسماعيل شو اسماعيل خمسة اسماعيل ديجا خطير يهيون لعباس ديال القلعه ايوا اسماعيل بك الحبس اسماعيل تاع السلام سامي لك شي اسماعيل les fondateurs, il y avait 4 ou 5 oui. Donc parmi les fondateurs, parmi ceux qui ont quitté le pays, il a le Karim, colonel Amran, Amirat Slimane, Hervé Mohamed, Tamsir Belqasem. Il est les premiers fondateurs. Ah voilà. C'est les co-fondateurs. Hein? C'est les co-fondateurs. Le fondateur, c'est le Karim Belqasem. Il y a Gaïzouig. Bien sûr, le colonel de la wilaya, 3, le premier, le même niveau que Karim Belqasem. Déjà, ils ont parmi les fondateurs. au niveau même niveau. Le même niveau de France, c'est de Karim Belqasem, Oui, oui. كاين بغا ديكلير ساكن كان الحوايج طيب باسكو قرارة تسون يلا سي ناد الحوايج شويط وي ابري سمان نتسمي ديال الجزائر اللي تيرو شارشي ايوا الولد نتا عبد الله ميرات ودارينا راه با سخان تي ماجور اللي ندير تهضر هما راه واعر La mérite دوغي اون كرافات الله يداك كان سان كومبانيون نويد عبد الله ذاك نويد هكا الوقا كان يضعف الله وقي الفافا كثير رحمه فوالا مالك الجزائري غوش الدروات فوالا سلوي كي تا غوش سي عبد الله ميرات واقي في القسم تمسك وقد عبد الله ايوا طري بيان دا المهم تيدا ديدس لكن دارن ديريت لسونا تموت موديرن باسكو جيتي ريشيرشي وقالنا دار سخر فهمت effectivement كي جو ابري لا سيكوريتي نهضر فلاس بلي لانداك
وسند العسكر تاجينا سيرفيس سيكوريتي شحال كان داك اسمانه يقيمه فوالا تفرغ في الزهر ذاك يتنوسون مع نصرة اتني مشلي اتني منسيه تسوي اسنا مغار واش لابيتود سيرفيس سيكوريتي صاصا ما ديكش ما تطفنا فيهم دهين مع نصرة تخضعيت تمضيات عندي ما انك الناس مغاري مغاري يسروح حين سيقاول تبادل اليوم كان يتخدع المونة المحل اما الناس يسقر بدون مغار اين كان انا ونقارنا ورتا بادل تسعة دشو انا غنعد بالقسم يطفل اليوم كان يتخدع هذا يعيش واحد الشهر كاع في مزار كاع في مزار داكريس يعيش داكريس واحد الشهر قلنا شهرين تلقى واحد كان دينا ميم جيران يسمى تشكوال فوالا تشكوال لا في راكينا لا بصح لا ندي جاني ماني ندو هاد نفرق واخا باش ندو هاد السموم المعاصرة تخنتريد ثاني سند تروح دوغا اي زاني سيمي السيكوريتي الوضع في هي لا تيرور دو لي هذا يقيم من سمانة يا الصباح عيود نسيت هاتشني مكلي هاتشني منسيه هنا دونك كان انكدوطه كان 1970 في الليل au mois d'avril يروح تاع فينا نقام كان نشارك فينا ولا نادى ديال المال الباري يولي كده على ليبوك هضر كان لونغاج كورون كاكي ناس لا بروشين ندوس ندوس Imagine. Je ne sais pas, il avait une appréhension, il avait pas le sourire qu'il avait d'habitude, il voulait chier une bouche en verre. Ça t'a marqué cette phrase, ce mot? Sa mort m'a beaucoup marqué. Sa mort et la mort de ma soeur, dans des circonstances un peu dures, m'ont marqué, tous les deux m'ont marqué. Vével, bon, il était âgé, il y en a, bon, il a fait la séance, il a fait un gros football, tout ça, il était malade. Mais quand il a voulu mettre les oreilles, ça m'a beaucoup touché. Beaucoup. خالد كان يلقى autre chose. هناك المشكلة يسوي يدخل عمارة مثلا خالد يموت ولا الباري نروح على سيتي بوبا نكون عندك كنا في الحسن زرافي. J'avais pas compris. Oui. ناس بو يموت موت. كان مرة ناتورال. C'est après que j'ai appris sur le reste. Plein d'émotions de ça. Hein? Plein d'émotions en évoquant toute cette histoire. Oui, tout le temps. J'ai toujours sa photo avec moi. دوغا كان ريوت الحاجة ند كلش لما تمسود في القاسم بريجيم ني en 1940 قرنس الزروق الزريق شي قرن زروق لما نفهم اي غريزه قرن زروق لخاطر زوال هذا غيدي كان فين وفد نهضر تيك النظام الا كان موت شويه كما بزاف زروق هذا قرد الناعم جونا ترحم ربيع انك ديوني تسوي ندير يغص قال معايا الصرا مولا يحيى إذن انك مولا يحيى يتسوي يغص انك انت قداش يحرس لكن ما يقرص زروق ماشي كيسي الناس ماشي انت سي اسمها زروق هذا خاطر باقينا يتوني غص معليش كاين دينا جدي يناد بالك الا وكي علاش هذا يناد مرخصي سي سمانا زروق كاين واحد مرقس اذا سي سمان سلاح صوزوغي ايوا يناد مرخصي سي سمان زروق بالنسبه للرجال الزكواري عندنا نبدا بالقاسم خالد القاسم ميم الزي سي اسمها مرقس يدور ذاكي بون سي سوف دابا كاع لا سي اسمها المرقس خاصو يتقدر تساوي راسو قاسم فوالا با ريسبي فوالا دينا بارمي تروا كونداني ان مود بارتي ايوا voilà, c'est une information, c'est une erreur. Les trois condamnés. Les trois condamnés à mort à partir. Il est arrivé à condamner. Il a créé le Khassan. Aïwa. Il continue à s'en Aïwa. حضر
بابا داني يروي بالكونتيماس سليمان عمالة بريزون تفند إلا هروي ذا نصون دار باركون ديماس هروي ما خاطي Mais Slimane était condamné à mort. Il était condamné à mort, tu sais, ça la grâce après. Voilà. Il a eu une grâce présidentielle. Et c'est une grâce présidentielle en 75, normalement. En 60. Ah non, bien avant. Non, en 75, il n'a même pas assisté aux funérailles de son père, sa mère. En tous les cas, une semaine après, il dit ça, il ne même pas تنطلط مبابس. هذا أنا حرية. سليمان عميرات. ويحضر راه تنطلط مبابس. هذا حضيرة. طيب. كون ديناتكم الصحة وكيف بلا مزيان. راه غدا السيد السونتيموينيك في الهضره قد لنا كيف تجميل تلقى يوالن ان شاء الله يا ربي ان شاء الله في الجزائر. كنا عجبي الحال مليح مليح. ما تخدم اين بغا اين تي اين تي اين السنة تي سكت هذا زمان زكنا نقص. ايوا وإذا شو كان بغي مازال أنه سميت ان شاء الله يا ربي ما يلومك اسمع أنه شوط beaucoup plus de renseignements. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله يا Beaucoup plus sur le combat politique في داتا. au moins ان شاء الله peut-être les informations تنسعنا راوية ان شاء الله نعرف ان شاء الله ولا الوقت ولا لا ديسپونيبيليتي لنا مي une promesse c'est une promesse ان شاء الله هذا غيسيوض ربي ان نروح لما زرقازاكي زرقا il y a pas de souci même ارتيزي وزو ضيف ربي انا نقول ميرسي بوكو اخلاك نقول له ونعطيك الفاس نكون اكزيك اخلاك نقول له كاينين بيرسونيلمون سي يعطيكم الصحة ساكي في كرمتيد أو كرمتيد أنا ما كني لا ان شاء الله يا رب صبر ما يلي عليك فاس مدعميروش هكا هكا ان شاء الله يا رب. En tous les cas, la vidéo يجي إن خدمك يجي أدوم دي لاشين يوتيوب إن شاء الله أين إدنا رنو فلاس اللي تيمونياج نظنا في القسم تمسوتات يرحم ربي أدوم تداغن. En tous les cas, la biographie إنس ودتسفغالا لما نجمع داكويت لي تيمونياج فلاس. Voilà, donc à partir de là, ملي نجمع لا بيوغرافي à partir de là غنزيد نبارطاجي. لونك دو سنتر مثلا مثلا مازال تسمكتي وجدتنا عطاسيتي تون ستان كرون مسيو ماشي الحاجات كفوق الساعة انا كسنا عطاسي خدم من تم المويا كوزلنا في مورتاكيا وقاديك الساعة اللي دير شونجي نتا مورتاكيا ساكيا نتا نثني ساعة تصاقي فلاس وسنة مزورة كان مثل الكرا فوالا مدينة الماثنون ومازال نسمكتي ان شاء الله شكون نخدم من شكون يسعني سم شكون نخدم من حاجة مرتقات نسمكتي مام اللي كدار تاقاطس وكادي تون ان شاء الله غادي نسمكتي سنيو كي تنماثلون في قدشنا الحاجة اللي عادي تخدم تانو كاين وكاز ديش فاني جدي ونضحكو ونديني شي خدم زين ذا يجن أدن في كتيعاد يوجد ذا تبعان ثيكلت النظام أدن هضرة فورقا زم قراني دفكات قرغوست مس مرقيس وادي أدن تسا أدن هضرة فلاسي ثيكلت النظام كسين كسياقين أروسن نتمنية ونزاي ران في اللون إن شاء الله تسفي ديمد أفيني يفيد سلامك وثاني مثلون